إزاي جسمنا بيحرق الدهون؟ الموضوع بسيط ومهم جدا لصحتنا. أول حاجة، الجسم بيخزن الدهون في صورة طاقة احتياطية عشان يستخدمها لما يحتاج. لما بناكل أكتر من اللي جسمنا محتاجه، الدهون بتتجمع. بس لما نحتاج طاقة أكتر، الجسم بيبدأ يحرق الدهون دي. إزاي؟ في جسمنا في حاجة اسمها الخلايا الدهنية، دي بتخزن الدهون على شكل جزيئات كبيرة. لما الجسم محتاج طاقة، بيبدأ يفتح جزيئات الدهون دي ويحولها لطاقة. العملية دي بتحصل في الميتوكوندريا جوه خلايا الجسم، ودي زي مصنع الطاقة. الميتوكوندريا بتحول الدهون لجزيئات صغيرة مع الأكسجين، وبكده بتطلع طاقة نستعملها في الحركة أو التفكير أو حتى التنفس. عشان نساعد جسمنا يحرق الدهون، لازم نتحرك ونمارس الرياضة ونراعي نظام أكل صحي. كمان النوم الكفاية مهم عشان الجسم يقدر يوازن العمليات دي. لو عايز تحافظ على جسم صحي، حاول تقلل الأكل الزيادة وتحرك أكتر. جسمك هيشكرك. لو عجبتك المعلومة، دوس لايك واشترك في القناة عشان توصلك فيديوهات أكتر.